baby bus. سارة: مع السلامة يا أبي، قالت سارة وهي تغلق الباب وراء أبيها وأمها، وهما ذاهبان إلى العمل في قطع الحطب في الغابة القريبة. وعادت إلى غرفتها على كرسيها المتحرك، فهي لا تستطيع الوقوف أو المشي منذ أن أصابتها الحمى قبل عامين. جلست سارة خلف النافذة تتأمل الطبيعة الساحرة، أشجار السنديان والبلوط السامقة تلوح لها عن بعد، خضراء زاهية، ترقص على أغصانها أسراب العصافير الملونة وهي تغني أناشيد الصباح، وتلاحق الغيوم بعينيها الجميلتين، ثم تعود بنظراتها إلى الفسحة الواسعة أمام بيتهم، وقد امتلأت أعشابا نضرة وأزهارا ملونة. كم تمنت سارة أن تسير بين تلك الأزاهير وتقفز وتلاحق الفراشات اللعوب. كل يوم تجلس ساعات طوالا حتى يعود والداها. يا إلهي، ماذا أرى؟ إنه غزال صغير، إنه يقترب من نافذتي. أسرعت سارة وفتحت زجاج النافذة ومدت يدها بلطف بقطعة خبز كانت معها. قالت له: تعال، أنا وحيدة هنا، كل قطعة الخبز هذه. اقترب الغزال من النافذة أكثر وتناول قطعة الخبز، ومسحت على رأسه بحنان، ثم أسرع الخطى عائدا إلى الغابة. تمنت أن يطول اللقاء بينهما، ولكنه ذهب بعيدا. تساءلت سارة: هل يعود مرة أخرى؟ سأنتظر الغد. في كل يوم صارت تجلس فرحة مسرورة، تعد الخبز وبعض الخضار وتنتظر غزالها أن يأتي، وتداعبه ويرفع رأسه إليها وفي عينيه نظرات حب وامتنان. لم تعد سارة تشعر بالوحدة ولا طول الانتظار ولا ثقل الساعات التي يغيب بها الوالدان عنها، فهي سعيدة ومسرورة بصديقها اللطيف. ومرت أيام عديدة على تلك الحال، لم يكن ينغص صفوها إلا أمنياتها أن تمشي مع صديقها الغزال الصغير في الحديقة، وتقطف له الزهور وتطعمه بيديها من الأعشاب الغضة الطرية. وكانت تدعو الله بحرارة أن يجعلها كباقي الأطفال يمرحون ويلعبون.